المروكي عنده فساد برشا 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 في تونس. الفساد نتاعو هو كرشو في كرشو. الفساد هو الماكلة والشراب. الماكلة والشراب، مش شراب نتاع توانسه. احسن. نتاعنا. احسن. الشراب. احسن فساد نجي حتى لبنزرت باش ناخذ ساندويتش لبلابي. مالا ابقوا معنا، خلي المروكي باش يخلص لنا، راه مش احنا باش نخلص. هو اللي باش يخلص. باش يخلص لنا كسكروت. هو اللي استدعانا، هو اللي باش يخلص. لبلابي في بنزرت. هذه الفلوك ال bateau اللي في البحر، هذا غني على التعريف. شكون ما جاش البنزرت وحتى اللي ما جاش البنزرت راهم يعرفوه، حتى اللي لازم راهو شافوه على الفيسبوك، لازم راهو شافوه على برشا مواقع التواصل الاجتماعي. باهي، بالنسبة للعباد اللي تكتب لي في الكومنتات اللي بنزرت فارغة ما فيهاش عباد، انت شي يهمك فيهم العباد؟ انت جاي باش انت تتفرهد، انت باش تبدل الجو، انت باش تشوف حاجة جديده، انت باش تعمل حاجة جديدة في حياتك، مش جاي للعباد. شي يهمك فيهم العباد؟ اخلق السعادة لنفسك. ولاية بنزرت كما تشوفوا معانا. بالنسبة la famille، راهو ال programme هذايا راهو ما كناش مبرمجينه احنا باش نجوا لولاية بنزرت. صاحبنا ياسين المغربي هو اللي اقترح علينا. قاعدين والله قاعدين في الخدمة نحكوا، هاي وين نمشوا نتعشوا، وين نمشوا نتعشوا. قال لنا هاي نهبطوا لبنزرت. بنزرت presque ياسين قداش من تونس لبنزرت؟ 60 كيلومتر. قال لنا ياسين هاي نهبطوا لبنزرت نتعشوا غادي، ناخذوا كسكروت لبلابي، خاطر كسكروت لبلابي مستحيل باش تلقى راهو في تونس العاصمة، هذه حطوها في مخ. قال لنا هاي نهبطوا لبنزرت نتعشوا، قلنا له عرض علينا مي هبطنا وما جبناش معنا بطبيعتنا ال matériel، بالتليفون. قلنا خلينا نعملوا فيديو للاحباب والاصحاب شوية هكا، عندنا برشا ما هبطناش. اخر فيديو هبطناه في عين دراهم وبني متير. وبالطبيعة هذه الولاية الثانية ولاية بنزرت نهبطوها في اليوتيوب. وإذا كنت أول مرة تشوفوا معانا الفيديو هذا ولا أو من أنت من ولاية بنزرت، ما فيها باس، أدعمنا حتى ب like، ب commentaire، بمتابعة، باللي تحب أنت، باللي تحب أنت. وهذا ال port نتاع بنزرت، ولاية بنزرت هو ال port. لا محال ماهوش ظاهر لكم توا ليل، اما نقوي لكم، نحاولوا نقوي لكم في ال qualité في ال torche، نشعل لكم ال torche نقولوا في راي بنزرت. مش كيما تشوفوها راكم في النهار كيما راي في الليل. في الليل راي عالم اخر، راي بلاد اخرى، مش كيما في الليل. في النهار، في النهار حاجة وفي الليل حاجة. راهو في الليل عالم اخر وبلاد اخرى ومنظر اخر وديكور اخر. هذه بالطبيعة كيما قلت لكم ال port هذيك، bateau، لا محال ال bateau هذاك، هو bar restaurant قهوة، في برشا حاجات. ما نعرفش لو كان ظهر لكم الفليك نتاعو ال port هذايا تاع الفليك. وان شاء الله، ان شاء الله يا ربي، زيارة اخرى لولاية بنزرت، ان شاء الله نجوها في النهار، حتى ما معناها مش كيما في الليل كيما في النهار. في النهار راهو تشوفوا تلقوا حاجة، وفي الليل راهي زيارتها زادة حاجة أخرى، فرق كبير، différence كبيرة برشا برشا. الجماعة مشوا علينا نبيل وصديق العمر ياسين، أما تنخطوا عليهم مش مشكلة، يستنونا نكملوا جولتنا في ال port بتاع بنزرت. لا محال راهو فيديو هذا خفيف كيما قلت لكم، راهو ماهوش مبرمج، رانا ماناش مبرمجين باش نهبطوا لولاية بنزرت. صارت الجاية ذي par hasard، قلنا نهبطوا لبنزرت نتعشوا، قلنا هاي، قلت انا نعمل فيديو طلع على الاحباب والاصحاب وابقوا معنا، وكان فما حاجة اخرى باش نشاركوها معاكم رانا نشاركوها، رانا ما نبغضوكمش. Ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know? عندنا صاحبنا ان شاء الله تعرفوه معانا وتكتشفوه معانا، هو مغربي مروكي ياسين. كل ما يجي للبنزرت لازم باش يعمل جولة على الفريب باش يشوف الفريب بتاعو، يشوف شنو هي حاجات ناقصين، خاطر ساعات تعرفوا تلقوا حاجات في الفريب راهي خير من الجديد. في تونس راهو حاجات ساعات تبدا في الفريب لوكس خير من الجديد. والشتاء كالعادة كيما تبرقة وعين دراهم بدات، وربي ينعمنا بخير ان شاء الله يا ربي. هذا ياسين المغادي نبيل غني على التعريف، عاد تعرفوا نبيل في الفيديوهات الكل. اسمع. اخذها هكا خير محمد برجولية. انا بدل هنا. الى سوبر ما عادي خير نش زينا في الدار. منتصر. حمزة. زكريا، ايوب. هادي. ايوب هذيك الزاوية. ايوب خفيف. شوف كيما دوك تحفوني، شوف هذه اللي فيها محمود مزيان. محمود هذا. شوف لون مزيان. محمد هيك ما عادش اللي عندك. هاك زيد نبدل هذه. هذيك بدلها. هذه مش عارف. هكا. هذه خاصة بال CAB. خاصة بالسياسة. يعني خدينا كسكروت لبلابي باش نجربوه، ومروكي خذا كسكروت لبلابي في تونس باش نجربوه ياسين، وبعد تالي يعطينا ال note. خلي يكمل. لا انا الساندويتش اللبلابي نحبه خير من الكفتاجي تونسي. خير من الكفتاجي. خير من الكفتاجي. اللبلابي بنزرتي قال لكم ياسين خير من خير من الكفتاجي التونسي. ومستحيل مستحيل تاخذ كسكروت ما تمشيش تحت المونجيلا، غنية على التعريف المونجيلا بتاع بنزرت، تاكلوا غادي الكسكروت. ابقوا معنا نكملوا كسكروت وبعد نعطوكم ال note. Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know? بالنسبة للساندويتش اللي خذيناه توا لبلابي، أنا نعطيه note 80%. وأنت ياسين قديش تعطيه note اللبلابي؟ 10 على 10. 10 على 10. وأنت نبيل قديش تعطيه؟ 9 على 10. 9 على 10. مش نبيل شكون ايش؟ بني الدرار. من يدك. ما دام هكا ومصروف وهكا الدنيا. صحيبي ما نحكيلكش. ما يغركش. ايش ما يغرك؟ ما يغركش. قهوة تيجي بالك ترفع. ولا البن تو اللي بقهوه باهي ولا خير؟ باهي والله باهي. هذه قاعد هو. لا لا تبدل ياسين. نبدل كيفاش؟ نبدل.